صور كل شيء مو بس صور. انا بعد اخلص اللي بدي اياه واشغل اللي بدي اياه. بس خلي الكاميرا يبين كل شيء. مو بعدين ابدا اشوف بس الخشب عم يبين لا ايدي ولا شغل ولا كل شيء. انت قاعد تصور تصوير لون شو اسمه؟ اشتري هي كارت تصوير. عرفت بدي اشتري ان شاء الله. في عنده لا انا اخوي يجي منه. ايش حقه؟ والله نسيت خالص. اي تكون خابطه. مصري هاي
ايوه انا سواك رجع عندي